أهلا بكم. النهاردة مش فيديو عادي، دي قعدة صفا من قلبي لقلوبكم. عايزة كل واحد فيكم دلوقتي يغمض عينيه ثانية ويفتكر أكتر حاجة ندمان عليها. هل هي كلمة قلتها، ولا فرصة شغل ضاعت منك، ولا شخص خسرته وكان غالي عليك؟ كلنا عندنا الغرفة الضلمة دي في الذاكرة بتاعتنا، غرفة يا ريتني. النهاردة احنا جايين نفتح الغرفة دي وندخل فيها النور. الندم يا جماعة هو سجن احنا اللي بنبني قضبانه وبنقفل على نفسنا فيه، وبننسى ان المفتاح في ايدينا احنا. وفي الحلقة دي هنفهم سوا ليه بنندم، وازاي نسامح نفسنا، والأهم ازاي نبدأ من جديد حتى لو حاسين ان العمر جري بينا. جهز مشروبك المفضل ويلا بينا نهدي أعصابنا ونفهم الحكاية. عارفين ليه الندم بيوجع قوي كده؟ علشان في حاجة اسمها وهم النتيجة المثالية. عقلك بيعمل بيك حركة غلسة شوية، بيفكرك بس بالحاجات الحلوة اللي كانت هتحصل لو كنت خدت القرار التاني، وبيمسح من ذاكرتك كل التعب أو الظروف اللي كانت مخلياك تاخد قرارك وقتها. يعني مثلا لو ندمان إنك سبت شغل معين، عقلك دلوقتي بيقولك المرتب الكبير والوجاهة، بس بينسيك إنك وقتها كنت مخنوق ونفسيتك متدمرة. انت ما كنتش غلطان، انت كنت بتتصرف بوعي الشخص اللي كنت عليه زمان. لو رجع بيك الزمن بنفس الوعي ده كنت هتاخد نفس القرار. فبلاش تظلم نفسك دلوقتي بخبرة وعقلك بتاع النهاردة، وتلوم بيها نفسك بتاعت زمان اللي كانت لسه بتتعلم. تعالوا نسرح شوية في قصص الأنبياء اللي هم قدوتنا في جبر الخواطر والبدايات الجديدة. شوف سيدنا يوسف عليه السلام. تخيلوا شاب في قمة وسامته وقوته يضيع من أهله ويترمي في بئر، وبعدين يتبعد، وبعدين يدخل السجن سنين طويلة بتهمة ظالمة. هل سيدنا يوسف عليه السلام فضل يقول يا ريتني ما خرجت مع اخواتي، يا ريتني ما دخلت البيت ده؟ هل فضل سجين الندم طول عمره؟ لا طبعا. لكن اليقين خلاه يفهم ان كل باب اتقفل وكل سنة ضاعت من عمره في السجن كانت هي السلم اللي بيوصله عشان يبقى عزيز مصر. ونشوف سيدنا موسى عليه السلام لما خرج من مصر خايف ووحيد بعد موقف صعب، وقعد سنين في الغربة بعيد عن أهله وبيشتغل في رعي الغنم. هل ده عمره؟ بالعكس، السنين دي هي اللي جهزته وخلته يتجهز علشان يكون كليم الله. الرسالة هنا واضحة ومباشرة، ربنا مش بيضيع عمرك، ربنا بيبني شخصيتك. اللي انت شايفه فرصة ضاعت، ربنا مقدره يبقى تجهيز لمكانة انت لسه مش متخيلها. نتكلم بقى عن القطر اللي مش بيفوت حد. في كذبة كبيرة المجتمع بيزرعها فينا، وهي إن النجاح له سن معين، وإنك لو وصلت لسن 30 أو 40 وما حققتش اللي بتتمناه يبقى القطر فاتك. خلوني أحكي لكم قصة ملهمة جدا. كولونيل ساندرز كتير عارفينه. تعرفوا بدأ حلمه ده إمتى؟ وهو عنده 65 سنة، بعد ما فشل في أشغال كتير جدا وقرر يبدأ من الصفر في سن الكل بيقول عليه خلاص العمر خلص. مؤلفة هاري بوتر كانت أم وحيدة وفقيرة جدا وبتكتب في كافيهات، ولقت نجاحها بعد 30 وبعد ما اترفضت من 12 دار نشر. الحياة مش سباق، مفيش قطر بيفوتك، لأن كل واحد فينا ليه محطة خاصة بيه. طول ما في نفس منك طالع وداخل يبقى لسه في فصل جديد في قصتك لسه ما اتكتبش. في نهاية قعدتنا النهاردة عايزة أطمن قلبك بكلمة واحدة، ربنا سبحانه وتعالى عزيز حكيم. عزيز يعني محدش يقدر يمنع رزقه عنك، وحكيم يعني بيديهولك في أجمل وقت.
السنين اللي وجعتك هي اللي خلتك الإنسان الناضج اللي بيسمعني دلوقتي. ارمي حمولة الماضي وسامح نفسك وقول يا رب أنا بدأت من جديد. قولولي في التعليقات إيه أول خطوة هتاخدوها عشان تبدأوا صفحة جديدة. أنا سينا وده بيتنا التاني. نورتوني. شكرا.